أزول فلاون وكذا غدي توالين. مرحبا يسوان غار تذويت يا زيكا كتورا. أما كتواليم أساقي غنبويا أو نخدم تبركوكس ستاقا تقريبا نخدم ثاقا يباون أمان الملح الزيت اكتبركوكس ثورة نعدي غادي نشقشر كنزوالي ثاقا. يا كتسقشر دوك مليح تخمض تاع سلوكا كيز داخل نتكسستن يعني ما إلا نقاقات تسعوية راه طاس تاع الخيوط داخل تجينين نشقشر كلها. تعطي إذا غامت الذي لوانيس تيرقيق ما يعديش تاع لوانيس تعصى نتايا نكسوك كي نخدم مليح نكسوك الخيوطة كي الساعة داخل ندم السلسليل هي تخدم القيس في الحساب ياكلن كل يوم شحال ياكلن كسعة. هذا قطعوا هذوك مليحة كسواكير. يعني ثيا كل يوم كنت يخدم مي الا غتخدم الجواز غتسهروض مي الا غتخدمض يسكسو غنتخدمي تنشطوحت نغيب الكوكوش راسني زعما كاكيا نخدم هاد السليه وفي هاد الحال نخدم من اركمن ثورة خدمة غتسلي شوية باش تكسن وماني معزوقه خاطر تاهي تسعو ماني معزوقه. نخدم هاد السليه مازال كاع 10 دقائق ما ميم با انا ما غنكسر ثورة السلوكه كاع قناص السلوك القبايل اسكسر وكذا كاع سكورين تارزي سكسو ما الا تصداطن هكاكا يعني ولا نويضني نخدم نتن اهم تسريض اثن تخدم اصلا تكسر واكا نعم تخدم كاس واكينا نسيس الكحوله كنس هذا قالك سنوك وكذاك طيب ما فات قرون وتارزيك انا مليح السلوكه كنسن ما الا زكزاويت سكورين تارزي نخدم لان وكذا ثني سلين لان وكذا هنا نخدم كنا نتسرق صدا نتخدمو باش السعون ندفلوني ومن دين نقاضن تخفيفه راه وسقيس هاهي كاكيا سنكسو كواكيا هاتا يعني تبع كوكساكيا لان وكذا سيدي يخدم من سر الخضرة لان وكذا تخدم سيفاون اظن سقشرط لان وكذا تخدم سي شلمان تبع كوكش سي سلمان هذا نخدم هكاكيا نعم وكذا سي يخدم من ما تخدم راك نطانوض شوية تسم ما تعدي كان العيدنا حاجة ثلاثة تسم تجديط نعم وكذا حملنا تسم تقصحنت تخدم شوية تسم وانا نخدم انا كاسي كاع وانتي تخدم وتخدم على تسم هي تورا وكذا كي تورا تنسلي غير غادي نخدم مع كان كطالق السن إلا هو المايلين كنيباون دي زيزاون نخدم مع قاع زيزاو تيلين زيزاون كاع كذا قران ثلاثة عندي هكا مع السريتا هي ثورة هاتي تكسا تبدل غمانينا تخدمها. يباونينا داخل بواماني سماضن حتى ما تخمر بواماني راه غنسبونا راه سي العضلة تسري تاهينا هاد دماغي بالكوكش تاكي غتسري غتسرخصا سمح ليا. نزيد ندم نسرخصا بالكوكش تاكينا خاطر لو فرات نصفور ماشي لان وكي تيخدمنا تصفورو من بعد 5 سقير لان ويضنين خدمت ديريكت اساس قير يعني ما ذبك نقسقينين سكسيتي نسقود راسي السكسوت يعني كي نتسلخصها نتسلخص شوية سي العضلة السريتيه. تنجي كي غتسلخ شوية السريع. كتولي ما تنطيات ولا السريع تيد نكسر تنسقو الدار ما تيد كسر تسقو الدار من بعد دايرة بالكوكشاكي غادي فور. إيه تنتجينا ثورة السريع غتيد نكس تنسقو الدار باش انا نسقي ويضنين اليوم. تسقو الدار راسنا نسقي ويضنين. نسقي وايض غادي نخدم إباوني كتايا غادي نقول وكنا الناس سكسو غادي فور. شوف سقي ولا غنخدم غير باوناكيا مزبوره. نكمل نخدم تاهي نخدم شوية من الملح. كزيت كان خفت فيه وتقطع نحط فيه. نسمعنا شوية من الزيت. كان شوية من الزيت قطعناه بن هذا نص الزيت. خلطو كل الملح ديال السكر. نديو زيك سقينا غنعمر السكسو غادي فوق. نشوفو اللخس. سقمها في السكسوت. ثورة نخدم تبع الكوكساكينا غتفور. تفور تيد نكس تنعرضو على قطع مثلا ناخذ شوية الملح شوية الزيت مي السوا تنال تفور. خاطر إلا ما من بعد تنقاس سقير ما تعرض ما تنخدم. حسن تبارك كوكش تنغي تورا فور اتيد نكس تنيال داخل تاسيلت. طبعا يفور هكاكي وتدوكولا داخل بوامان. نحيد باش يكون نتسانت بشوية مزال 5 دقائق تيدنكس. طبعا تنخدم كي تفور ما تصاصا تفاغ تدوكل تمنطاض. كسي عمتي نخدم كاين وقد ما خاص خمطيها خدمتي في الفرين تاع قرانين لداخل تيزكواغين سورتو ديك شتوان سبويتي نكوني سي القبايل نتي سكوسو سماو. ما خمطي في الفرين زكوا قاعنا نعدي مغانا تكسا سميضي في الفرا قارحان. نقتل غتزيد نكس غتزيد نسرسات مورت غتنعمر عصاد بسيا. غتزيد نعمر ثلاثي كيس عصا بسيط. يعني ما بكاكي غير وكذا تيدي تكسن سقدرون دي السكسوت السقدر دي السكسوت لان وكذا تيخدم الناس قيل لان وكذا تيحمل بلا غاسقير. مثلا كاين تيكسع كي سكسع شوية سقير. اتيني هي تباركو كستنا ثورة توجد سلامة تينا ذاك عجبن مدن كيني جاونا هنا ذا الخير تيملي تيذون غار تذودي تدون ما يبغى وحده.